صباح الخير، كي دايرين؟ بخير؟ كصبحتوا مزيانين؟ اليوم غادي ندير ان شاء الله صدقه بحساب عنقي اللي تحرقت منه. البنات اللي كيتواصلوا معايا راه شافوا الحرقة، حرقه صعيبة شوية. اليوم صبحت كاع ضراني، دايرة لي الوسيس هنايا في عنقي وبدات كتحفر ليا حيت جات فيها الثنية هذه ديال العنق. اللي ما عارفش كيفاش تحرقت، انا كان هنا عندي هنايا المقراج كان كيطيب، شوفوا دابا راه طفيت عليه بدا كيطيب، وانا غنتكا هكا، تكيت هكا باش غادي تكيت هكا على الفران باش غادي نحل الفران. الماء طاب وبدا كيتلاح من هنايا، الماء طاب وبدا كيتلاح هنا من فمو. صافي وتلاح ليا على عنقي، تلاح ليا على عنقي وبدات كتحفر ليا العنق ديالي، وراكم عارفين العنق راه صعيب بزاف. الحمد لله خرجت طريفه، اللهم لك الحمد اللهم لك الشكر. كنصدقوا بداكشي اللي قسم الله، داكشي اللي عندنا كنصدقوا منه، وداكشي اللي قليل وكنشدو حتى من تيك توك حتى هو كنصدقوا منه. كما الناس كيعطيونا حتى حنا كنزيدو نعطيو الناس وحدين اخرين اللي حتى هما محتاجين. والحمد لله الصدقات راه كيلقاو على البلا والباس، قد ما قدرتي تصدقي صدقي راه كيلقاو. انا والله القسم لا واقفين معايا غير الصدقات هما اللي واقفين معايا، كنصدق بداكشي اللي قسم الله وما كنتبع حتى شي واحد، كل واحد كنقول ليه الله يسهل عليه، حتى شي واحد ما كنتبعو. انا متبوعه رغم ذلك، ما عندي سكورات، ما عندي داعمين، ما عندي حتى شي حاجة، ومتبوعه. الله يهدي ما خلق. وهادشي اللي كاين. الكبيدات انايا هنايا هنا تقديت، جبت القرعة، جبت الخضرة، جبت السميده، ها هي اللي غادي ندير بها الصدقة. ضروري قلت ملي خرجت لي هكا طريفه، ملي ما تخواش ليا الماء على راسي، كنت خوا لي على راسي اجا ما يبريه واجا ما يداويه واجا ما ولا ظهري ولا هذا، وما كاينش على من تنعسي، ما كاين على من تكاي. ايوا الحمد لله. ها الخضيره ديالتي، ها الدجاج، لحقاش غادي ندير هكا شي جوج قصريات. عيطت على اختي هي اللي غادي تجي تكلف ليا تصاوب ليا، غتجي تصاوب ليا هكا الكسكسو، لحقاش انا ما قاداش بعنقي ضارني. غادي دابا غير نصاوب ليها غير الخضرة ونوجد ليها داكشي باش تجي هي تلقاه موجود. وانا دايرة الماء يطيب، غادي نصاوب الفطور بعدا، كاين باقي مازال ما فطرتش. واي حاجة درناها غادي نشاركها معاكم، ودعواتكم معايا. والله يحد الباس، والله ينجينا، والله يكفينا شر الخلق يا رب العالمين.